وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما معاده اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى سبحان الله وبحمده عدد قلبي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد وموافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في الأعلى درجة الجنات الحمد لله الحمد لله আল্লাহ পাক আমাদের তার প্রশংসা করার সুযোগ করে দিয়েছেন এজন্য আমরা আবারও বলি আলহামদুলিল্লাহ। আলহামদুলিল্লাহ। রমজান মাস